السلام عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم واحد العشاء سريع بزاف وسهل. انا درت فيه داكشي اللي عندي في الدار، اللي ما توفراتش عندي ما درتهاش، وغادي نستعمل فيه هاد الخبز ديال الطاكوس وغنستعمل فيه الجاهز ماشي اللي في الدار حيت كان عندي. غادي نديرو اول حاجة، نديرو البطاطا نديروها تقلى، غنديرو فيها الملحة وشوية الزيت، يا اما ديروها في الفران ولا air fryer اللي عندكم. وغادي نديرو شوية ديال الزيت وغادي نديرو فيه البصله، هكا بصله كبيرة. انا هنايا استخدمت 20 درهم ديال الكفتة، شريتها هكا بالتبزيره ديالها حيت ما بغيتش نتعطل، بغيت اي حاجة سريعة. وهنايا غنوجدوا la sauce، غادي نديروا المايونيز مع الهريسه هي اللي كانت متوفرة عندي. الا كانت عندكم شي صوص وحده اخرى غادي تستعملوها بطبيعة الحال. هنايا البطاطا فريت كانت تقلات. غادي نحتاجو هذاك الخبز ديال الطاكوس، غادي ندهنوه بالمايونيز والهريسه. انايا كنت قطعت حتى شوية ديال البصله هكا رقيقه، وكان عندي واحد الدنجال مشوي وما بغيتوش يضيع وجبدتو حيت ليه القشرة ديالو وحطيتو حتى هو، جا المذاق ديالو واعر. انا هنا ما كانش متوفر عندي الفرماج، فالا كان عندكم بطبيعة الحال الفرماج ديروه هكا الوسط ما بيناتهم باش يجي معلك، اولا داك la sauce ديال اللي كتعلق لداخل. نديرو موراها نديرو البطاطا وغادي نديرو موراها الكفتة. راه هي 20 درهم ديال الكفتة. حنا فاش خرجنا نشريو طاكوس لقيناها ب 35 درهم 40 درهم، بطبيعة الحال فيه les sauces وفيه الفرماج وداكشي، ولكن انا حيت ما توفروش عندي. اما هنايا كلشي يعني طاح عليا تقريبا ما كاملاش 50 درهم كاع ولا 40 درهم، اي حيت شريت هذاك الخبز ديال الطاكوس. هنا درت البصله ودرت هذاك الدنجال، ولا عندكم الفرماج طبيعة الحال غادي يجي واعر بحال ديال الزنقة تقريبا، وحسن ورخيص. هنا غادي نطويو، انا ندير دابا الطوية ديالي بحال هكا، والزوج ديالي كيدير طويه مختلفة وغيوريها لكم حتى هي اللي جاتكم سهلة، هي ديالو شوية professionnel كيديروها الناس في السناكات. هي كتجمعوها بحال هكا وكطويوها من الجناب باش كتجي مربعه. كنعتذر على الصوت ديالي بحال هكا حيت ضربني البرد وشوية عيانه عليها. حسبت كاع داكشي تقريبا اللي استعملت، جاتني تقريبا قريبه 50 درهم لست طاكوسات، يعني راه حاجة زوينة. وصافي انا نديرها، درتها في الطاجين، درتها بحال هكا وبقيت كنضغط عليها بلاصة بانيني، اللي عنده بانيني طبيعة الحال يديرها. عرفتي المذاق ديالو كان واعر بزاف واعر بزاف. هي الصراحة كان خاصو هذاك الفرماج ديال الساندويش، هذوك اللي هذوك ديال الدرهم، صراحة غادي يجي احسن واعر بزاف. وحتى الا ما كانش عندكم باش عكستو تصايبوا هاد خبز الطاكوس، راه كيتباع عند مول 5 دراهم ب 6 دراهم فيها 4، واخا هي شي شوية غالية، ولكن الا كنتي بغيتي تسرب صراحة المذاق ديالو زوين، كنتمنى تجربوه.